السلام عليكم. في هذه الحصة سنتطرق إلى كيفية تحديد قيمة الكوسينيس والسينيس ثم مجموعة النقط n. فالعدد كل عدد عقدي كتابة الشكل الجبري ديالو هي شكل A زائد IB، حيث A و B عددان حقيقيان. ثم الشكل المثلثي هو معيار كوسينيس ثيتا زائد إي سينيس ثيتا. المعيار ثيتا هي عمدة إذا مادام أن زد هو نفس زد، دونك أ كتساوي لنا كوسينيس ثيتا، نشرو هادي كوس ثيتا، نشرو هادي إي سينيس ثيتا. دونك أن العدد العقدي زد، العدد الجزء الحقيقي يساوي الجزء الحقيقي، ثم الجزء التخيلي يساوي الجزء التخيلي. دونك عندنا الكوسينيس ثيتا كتساوي لنا أ، و سينيس ثيتا كتساوي لنا بي. إذا كوس ثيتا كتساوي لنا أ سور و سينيس ثيتا تساوي لنا بي سور هذا هما قيمة كوس ثم قيمة سينيس. مثال، نأخذ مثلا زد كيساوي لنا 1 زائد إي، و 1 زائد إي أو 1 ناقص إي، وهذا زائد وزيد 2 كيساوي لنا جذر 3 ناقص إي. ثم العدد زد اللي هو زد 1 سور زد 2. أسئلة سنكتبها. بالنسبة للسؤال الأول، نحدد شكل مثلثي ل زد 1 و زد 2 و غران زد. السؤال الثاني، حدد الشكل الجبري لغران زد. ثالثا، استنتج قيمة كوس ديال بي على 12 و سينيس ديال بي على 12. نبداو بالسؤال رقم 1. حدد الشكل المثلثي. الشكل المثلثي ديال زد 1 هو 1 ناقص إي. إذا المعيار ديال زد 1 هو جذر مربع 1 أس 2 زائد هنا ناقص 1 أس 2 تساوي لنا جوج مربع 2. إذا زد 1 نعملو جوج مربع 2. طبعا نحطوها هنايا 2 ثم هنا مربع 2 10 ناقص. إذا عندنا هنا 1 ثم هنا 1. نضرب في المرافق، يجي مربع 2 على 2 ناقص إي جوج مربع 2 على 2. شكون هي الزاوية الكوس ديالها كيساوي مربع 2؟ هي بي على 4. مادام أن هذا هو اللي سالب، بي هو اللي سالب، غتكون عندنا ناقص بي على 4. كوس ديال ناقص بي على 4 زائد إي سينيس ديال ناقص بي على 4. هذا هو الشكل المثلثي ديال زد 1. شوف الشكل المثلثي ديال زد 2 اللي هو جذر 3 ناقص إي. جذر 3. المعيار ديال زد 2 هو جذر 3 أس 2 زائد ناقص 1 أس 2 هي جذر 4 كتساوي لنا 2. إذا زد 2 غنعملو بجوج، نحطوها في المقام هنا ونحطوها في المقام هنا. شحال عندنا هنا؟ جذر 3. عندنا هنا إي، عندنا هنا 1. إذا شكون هي الزاوية الكوس ديالها كيساوي جذر 3 على 2؟ هي بي على 6. مادام أن دا سالب تكون ناقص بي على 6.
زائد إي سينيس ديال ناقص بي بلس. هذا هو الشكل المثلثي ديال زد دو، وهذا الشكل المثلثي ديال زد أن. دونك المعيار ديال زد دو هو جوج والارغيمون هو ناقص بي بلس. بالنسبة لزد أن المعيار ديال مربع جوج والارغيمون هو ناقص بي على 4 بتعطي دو بي. دابا غنمشيو لزد كرون زد. قلنا أن كرون زد المعيار ديال كرون زد هو المعيار ديال زد أن على زد دو. شحال هو المعيار ديال زد أن على المعيار ديال زد دو؟ المعيار ديال زد أن طبعا عندنا مربع جوج، المعيار ديال زد دو عندنا جوج. إذا لقينا المعيار. بالنسبة للأرغيمون أو العمق ديال كرون زد، مادام عندنا كرون زد كيساوي لينا، قلنا كيساوي لنا زد أن على زد دو، هو الأرغيمون ديال زد أن ناقص الأرغيمون ديال زد دو، هو الأرغيمون ديال زد أن ناقص أرغيمون ديال زد دو، طبعا بترديد دو بي. نكملو هنايا. إذا أرغيمون ديال كرون زد، زد أن عندنا ناقص بي على 4 وأرغيمون ديال زد دو هو ناقص بي على 6، طبعا بترديد دو بي. هذا الحساب ناقص وناقص زائد توحيد النقط يعني ناقص بي على 12 بترديد دو بي. إذا إلا بغينا نكتبو الشكل المثلثي ديال كرون زد، عندنا المعيار اللي هو جذر مربع جوج على جوج، وعندنا لاغيمون نديرو الكوسينيس ديال ناقص بي على 12 زائد إي سينيس ديال ناقص بي على 12. هذا هو الشكل المثلثي. السؤال الثاني، حدد الشكل الجبري لزد. الشكل الجبري لكرون زد شنو كيساوي لنا زد؟ كيساوي لنا زد أن سير زد دو. نعوضو بزد أن القيمة ديالها اللي هي واحد ناقص إي، ونعوضو بزد دو اللي هي جذر 3 ناقص إي، وغنديرو المرافق لهذا. طبعا من الأحسن غادي نديرو هنا جذر 3 أس 2 زائد شحال هنا عندنا واحد أس 2، وهنا نديرو واحد ناقص إي، المرافق ديال هذا هو جذر 3 زائد إي. من الأحسن هنا نمشيو للمقام الأول 3 زائد 1 هي 4، وهنا نديرو الحقيقي في الحقيقي، ثم التخيل ناقص تخيلي في التخيلي، ناقص إي ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد، دونك كاين زائد واحد زائد إي حقيقي في التخيلي اللي هو واحد، ثم التخيلي حقيقي ناقص جذر 3، يعني تساوي جذر 3 زائد واحد على 4 زائد إي واحد ناقص جذر 3 على 4. هذا هو الشكل الجبري لكرون زد. هو الشكل. يبقى لنا السؤال الأهم هو تحديد قيمة الكوز ديال بي على جوج والسين ديال بي على جوج. نحدوهم هنايا. أولا عندنا كرون زد في الشكل الجبري والشكل المثلثي. الشكل الجبري عندنا هو جذر 3 زائد 1 على 4 زائد إي واحد ناقص جذر 3 على 4، والشكل الجبري المثلثي اللي هو جذر جوج على جوج الكوسينيس ديال ناقص بي على 12 زائد إي السينيس ديال ناقص بي على 12. إذا الكوس ديال ناقص بي على 12، الكوز ديال ناقص إكس هو الكوز إكس هو الكوز ديال بي على 12 يساوي شنو الخاصية على الكوز ديال هادي؟ كيساوي الحقيقي على المعيار جذر 3 زائد 1 على 4 على المعيار اللي هو جذر جوج على جوج. ونكمل العملية على 4 في جوج على جذر جوج تساوي، اختزلوا هذه مع هذه تبقى لنا هي جذر 3 زائد 1 نضربوها في مربع جوج، هنا عطينا
جوج في جوج. أو ببساطة باش ببساطة نديرو هنا جوج مربع 3 زائد 1 في هنا جوج، هنا نضربو في مربع جوج باش نحذفو هاد الجهة، هنا تولي لنا 4 في جوج، عاد تجي جوج مع جوج غتبقى لنا جذر 3 في جذر 6 زائد جذر جوج على 4. هادي هي القيمة ديال كوزين بي على 12. بالنسبة للسينيس، السين ديال بي على 12، السين ديال ناقص بي على 12 عندنا، لأن عندنا هنا السين ديال ناقص بي على 12 هي ناقص سين ديال بي على 12. السين ديال ناقص بي على 12 كيساوي لينا، يساوي لنا التخيلي على ار. أول حاجة نحسبو السين ديال ناقص بي على 12 هي التخيلي اللي هو 1 ناقص جذر 3 على 4 على ار، لأن هو جذر مربع جوج على جوج، هي 1 ناقص جذر 3 على 4 في جوج على جذر جوج. نحيدو الجذر من المقام، هنا غنضربو في مربع جوج، حتى هنا غنضربو في مربع جوج هي جوج، هنا 4. عاد تجي هاد جوج مع هاد جوج مع هاد جوج، وغنشرو هادي جذر 3 في 1 جذر جوج، هادي جذر 6 على 4. إذا السين ديال ناقص بي على 12 كيساوي لنا هاد القيمة. لدينا السين ديال ناقص بي على 12 هو ناقص سين ديال بي على 12. إذا السينيس ديال بي على 12 شنو يساوي لنا؟ الناقص نجيبو لنا ناقص سين ديال ناقص بي على 12 ناقص، ونعوضو جذر جوج ناقص جذر 6 على 4. هاد الناقص غطلع تولي لنا هنا جذر 6 ناقص جذر جوج على 4. سنقوم بإنجاز مجموعة نقاط M في حصة جديدة.